الحمد لله أجزل العطاء لمن شاء بفضله، ومنع من شاء بحكمته وعدله، لا ينازعه ذو عقل بعقله، ولا يسأله مخلوق عن فعله، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أحمده سبحانه وأشكره كما حمد نفسه وكما حمده الحامدون من خلقه. من اهتدى بهديه ما ضل، ومن لزم تقواه عز وما ذل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، علم فغفر واطلع فستر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله، اصطفاه ربه واجتباه وأكرمه وهداه، صلى الله وسلم وبارك عليه. ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه السادة الأخيار من المهاجرين والأنصار والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله. طهروا قلوبكم قبل ألسنتكم، طهروا قلوبكم قبل أبدانكم، وألسنتكم قبل أيديكم. عاملوا الناس بما ترون لا بما تسمعون، واسمعوا من إخوانكم قبل أن تسمعوا عنهم. ظنوا بإخوانكم خيرا، واتقوا شر ظنون أنفسكم. ومن أدب الفراق دفن الأسرار، ومن أغلق دونكم بابه فلا تطرقوه. واكسبوا إخوانكم بصدقكم لا بتصنعكم، وكل ساق سيسقى بما سقى. وقل عبادي يقول التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.